السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي شرع لنا دين الإسلام وجعل قبلة المسلمين بيته الحرام وسن للحج موسما في كل عام. أيها الناس، إن من نعم الله وفضله ومنحه وعطائه أن شرع لعباده مواسم للخير والطاعات، وضاعف لهم فيها الثواب والأجر على العبادات، وحثهم على اغتنام الفرص وإعمار الأوقات والتعرض للنفحات والمسارعة إلى الطاعات. فاستبقوا الخيرات وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها الأرض والسماوات. عباد الله، أنتم اليوم في الأشهر الحرم وفي موسم الحج، وبين أيديكم 10 ذي الحجة التي أقسم الله بها فقال: والفجر وليال 10، وهي أفضل الأيام. فعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا أيام 10 ذي الحجة. رواه البزار. وما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من 10 ذي الحجة. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام 10. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. وقد جمع الله فيها من أنواع العبادة ما لم يجتمع في غيرها من الأيام، ففيها الصلاة والحج والصدقة والصيام وغير ذلك من خصال المعروف. فعن حفصة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر. رواه أبو داود. فاغتنموا عباد الله مواسم الطاعات، وبادروا بالأعمال الصالحات، واستبقوا الخيرات. عباد الله، وقد نهى الشارع عن إزالة الشعر والأظفار بعد دخول 10 ذي الحجة لمن أراد أن يضحي. فعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى هلال ذي الحجة فأراد أن يضحي فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره شيئا حتى يضحي. وفي رواية: إذا دخلت 10 وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا. رواه مسلم. والنهي عن إزالة الظفر بقلم أو كسر أو غيره، والمنع من إزالة الشعر بحلق أو تقصير أو نتف أو إحراق أو أخذه بنورة أو غير ذلك من جميع بدنه لغير ضرورة. وبعد عباد الله، ف10 ذي الحجة أيام عبادة وذكر لله عز وجل. قال تعالى: ويذكر اسم الله في أيام معلومات. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام 10، فأكثروا فيهن من التسبيح والتهليل والتكبير والتحميد. رواه أحمد. فاذكروا الله عباد الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم. ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر عبادك الموحدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك وأيده بتأييدك. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى يا سميع الدعاء. اللهم تقبل من الحجاج حجهم. اللهم تقبل